بعيدا عن الحرب والفوضوية وعن لعنة النفط والطائفية، أتيت بفرحة صب معنى أبارك ميلاد أغلى صبية. تهامية الروح لا تعذليني، فلسنا عجوزين بالله هية. بوادي زبيد حدائق سحر، كأني بها لوحة بابلية. لكاظم غنيت لحنا شجيا، وكم أعشق النغمة الساهرية. دعينا نعود لعهد التصابي، ونحيا معا ليلة شاعرية. فرشت من الود قلبي بساطا، فسيري عليه خطية خطية. قطفت القوافي ورودا وفلا، وها هي فوق السطور ندية. تفوق عبير الحدائق عطرا، وصريتها باقة مخملية. وما احترت في رائعات الهدايا، لعينيك قدمت عمري هدية. لأنك أكمل عقلا وحبا، وكانت بقلبي لك الأسبقية. وها أنت لي يا ابنة العم سكنى، فطابت حياة الغرام سوية. تشببت بالغيد هند ولبنى، ودعد ومريم والعامرية، وليلى وشيمى وريم وريلى. وأحتاج سفرا لسرد البقية، وأحسنت ظنك بي رغم هذا، فبوركت يا روح نقية. تركت عنان الخيال لشعري، ولم تكبحي ثورة الأبجدية. بعيدا عن الحرب والفوضوية، للشاعر محمد عبد أفلح، بصوت صالح شنظور.